عليكم ليكيب. انا وصلنا لوهران وان شاء الله راه يكون فيديو شباب. تابعوا معنا. السلام عليكم ليكيب. انا في وهران، انا قدام السطاد. والله 5 دقائق ان شاء الله ندخلوا. بون لحد الان كلش راه يمشي ريكلو كما كان متوقع، من ناحيه النقاء، من ناحيه التنظيم، من ناحيه سي والله من ناحيه الترحيب ثاني. الله يبارك. ان شاء الله تبقى الدخله لهيه ان شاء الله ما ملهيه، كل شيء يمشي ريكلو. انا نستناو في الرقمانه تاعهم كيفاش، من ناحيه ليبي، من ناحيه الامور تاعهم. نبانو خوبيب عطوه تيكي. بون غاشي بزاف مازال يستنى لهنا في الدخله، مش عارف اذا مع المشتكيات ولا واش كاين. الشعب بزاف لهيه. ودولة شحال كاين دولة ان شاء الله تكون انتيك. رانا هكذا في داخل السطاد. عليكم الاجواء كيفاش راهي. مازال ما تعمرش، هذا وين نحلوا يا ربي 4 ساعة ملي بداو يدخلوا. Please stand for the national anthem of our
أعلن رسميا عن افتتاح الطبعة التاسعة عشر للألعاب البحر الأبيض المتوسط بوهران 2022. تحيا الجزائر. وهكذا انتهى الحفل. حفل الافتتاح كان قمه في الروعه. تنظيم من ناحيه تنظيم، من ناحيه التقنيات الجدد، والله غير حاجه بزاف مطوره. شهور انا في الاوروب. غلط خلي على بقيت عشيه طلع من الدار. يا ربي اصبر. ها قلت لي واش عندنا دوكا الفيزيتا تاعنا؟ تحبوا نطلعوا للفوق؟ واش كاين الفوق؟ الكنيسه في سانتا كروز. الفوق كاين القلعه تاع سانتا كروز. نشوفوا الكنيسه ومن بعد نروح. انا نريح برك. نشوفوا الكنيسه ومن بعد نروح ان شاء الله. نهبطوا ونشوفوا كيف. انا ما درتش هذه تاع العكس. انا معمر
عليكم. حصن سانتا كروز بناوه الإسبان في القرن 16 وقعدوا 60 سنة في البنية نتاعو. الإسبان استوطنوا مدينة وهران 3 قرون كاملة، يعني 300 سنة هما تما. وهذا البناء يعتبر أول بناء مبني بنظام مضاد للزلازل. في ديسمبر 2019 صنف كتراث وطني. شوفين روح جيب انا ما تدخلش لا صافي مريض الفهم. هاي كاينه خرجه من وينك هو جالها انا ما نديش. والله عليك اقدر انا في حلبة طورو. بون هاد الحلبة بناوها لي زيسبانيول في وقت فرنسا، في وقت قالوا لنا باللي دارها نابليون الثالث، دارها ان كادو للمرا تاعو. بون بكري ما كانش كيما هكذا. تشوفوا هذاك السيركل الفوقاني هذا كامل، المدرجات الفوقانيين هادو زادوهم في لي فرونسي اللي بناوهم. الحلبة قال لك حبست الخدمة في 1960 ولا سي بون حبست كامل. بلاصة بزاف هايلة هذه، وننصحكم روحوا تزوروها، والله راه فخمة هايلة. السلام عليكم، راكم هنا في مرحلة أنا في عام 2022 جينا مع الأخ بلال نحكوا على حكايتي تاع بكري أنا والطورو في عام 1906 1950. رانا هنا في مركز الصوت في منتصف الملعب باش يسمعني كاع الجمهور تاع هذاك الوقت بكري. فهمتوا كيما هنا رانا اكزاكت في الراكش تاع الحلبة، كانوا يدخلوا الطورو من هنا. كي راك تهضر لهنا الصوت تسمعوا من كل جهة يصدى عاود يرجع. الطورو من هنا، هاذيك الباب اللي كيدخل ليا الطورو من هنا، هاذيك الباب يحطوا لي فلوس نقابل الطورو. الحمد لله ربحت كاع المباراة انا والطروات اللي داروهم. هو كان يصور معليش. فوالا. مرحبا بكم في ولاية وهران. هذه هي حلبة مصارعة السيرة تاع ولاية وهران. الشارع هو شارع الإكميم، سماوه طورو باسكو لو طورو كان يلعب هنا ثم داوها في الطورو. هذه داروها لنا الإسبان، داروها لنا في وقت فرنسا 1906 حتى 1910، قعدوا 4 عام باش بناوها، خدمت حتى 1960. لا ديرنيير كويدا كانت en 1959. داروا فيها بزاف أنشطة ثقافية، داروا كاتش، البوكس، لي كونسير ميوزيك، داروا ميم لو باتيناج، الفوتبول، كاع داروا لنا أنشطة، غير نوعوا في الأنشطة. اللي كيقول لك زعما مصارعة التيران يحبوا غير لا كوريدا. لا كوريدا هذه في نغا سبيسيال تاع التصور مع الماتادور تاعها. المصارعة التقنية تاع البناء سي لا تكنيك افريكان، يجيبوا لنا الحجر سي لا بيير شيست، يجيبوها لنا ما هنا جوست عندنا كارير تاع وش الجلد هو اللي كانوا يجيبوا منها الحجرة، يلصقوها بالميلاط اللي هو المورتي. الميلاط هذا باش الحجرة تلصق بين كل الاجزاء، يديروا لنا بريك بلان، يديروه في الجزء السفلي والجزء العلوي باش تكون مضاده للزلازل. و ان ميم طون لو سيستيم هذا تاع لي بيليي كاين 145 كاع لو تور، فتوحات التهويه والاضاءه كاين 60. بور لي بوكس هادو اللي راهم هنايا بكري كانوا دي ريستورون، دي كافيتيريا، دي بيسترو هما بوكو بلوس بواسون الكوليك، كانوا يديروا ليسكارغو ولا الببوش، سيتادير الببوش ديناه من عندها كيما كانت. بوجغليلو. دركو راهم بور لي زارتيسبان كيما راكم تشوفوا، ميم لارتيزانا، الحلفه، الكوير، سيراميك، كرافين. ومعنا مرحبا بك. بك مرحبا. وي باينه. بسم الله.
كي كملنا جيفو دو تعود هكذا هاي نورمال هو تخدم زين. هذا هو سي بو بكر وي جدو الجي. هاي نروحو هاكا كملنا لا فيزيت تاعنا لهنا ورانا مروحين نعاودو نرجعو ان شاء الله. السلام عليكم. على خير.